الموتر اللي انا راكب فيه حاليا يا جماعه وقف 2023 خلاص، ما عاد في موديلات 2024 منه. حتى لما تروح للوكاله تبغى تشتري فئه الدفع الرباعي بيقولون لك ما هي موجوده، خلاص باعوا اخر حبه من الدفع الرباعي على هذه السياره، وما عاد بقى الا الدفع الخلفي، بتجي دفعات بسيطه كذلك على الدفع الخلفي. حساف ان هالسياره توقف صراحه. خلوني اوريكم السياره. احنا نتكلم عن ايش؟ نتكلم عن اودي R8. شوفوا بالله يا جماعه المحرك اللي هنا V10 تنفس طبيعي، 540 حصان، 539 نيوتن متر، وجير اوتوماتيكي 7 سرعات دبل كلتش. تتسارع النسخه هذه الدفع الخلفي من 0 الى 100 في 3 ثواني فاصلة 7 اجزاء من الثانيه، مع سرعه قصوى 325 كيلو متر بالساعه. ولكن فئه الدفع الرباعي 610 حصان مع 560 نيوتن متر، وتتسارع من 0 الى 100 في 3 ثواني فاصلة جزئين من الثانيه. يعني فئه الدفع الرباعي تجي اقوى من فئه الدفع الخلفي. 760 ألف ريال سعودي السعر اللي موجود هنا على البطاقة. شوفوا لي شكل السيارة، جميلة جدا صراحة، يكفيك المحرك. شوف تنفس طبيعي، لأنه لو كان توربو كان يصير حرف التي قبل الكتابة هذه، يصير توربو فيول ستراتيفايد انجكشن، ولكن حاليا فيول ستراتيفايد انجكشن، نظام حقن وقود مباشر. ما شاء الله تبارك الله، والله تحفة الصراحة. لكن شوفوا هنا داخلية اودي سبورت، طلعت تحت احمر مع اسود كربون فايبر. لو تلاحظون ما فيها شاشة وسطية، لانه كل شيء يكون موجود هنا، الخرائط، الميديا، كل ما تحتاج يكون موجود هنا، ما تحتاج شاشة بالنص، كل شيء موجود هنا. شوفوا لي جمال التصميم والهندسة بنفس الوقت. شوفوا كيف. طبعا الجنوط اللي عليها مقاس 20، والكليبرات يجي بلون احمر عليها R8. فقط يكفيك التشخيص بهالشعار. مع التطور صاروا ينقصون ساعات المحركات، ولكن هذه V10. خلونا نطل على الموتر من هنا نشوف كيف شكله من بعيد. شوف اعطونا رايكم بالله.